الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ تمام احباب بیماراں واسطے پریشاناں واسطے خصوصی دعا کرو ساڈے بھائی خضر صاحب جنہاں نے جمعے دی اذان کہی ہے انہاں دی والدہ محترمہ بیمار نے دعا کرو اللہ اپنی رحمت دے نال شفا کامل عاجل عطا فرمائے الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہم اشفینا واشف جمیع مرضانا ومرضى المسلمین اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما ربنا اغفر لنا وللوالدین ولاساتذتنا ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات
الأحياء منهم والأموات اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم اقض حاجاتنا وحاجات مسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي وآله برحمتك يا رب.